صل وسلم اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم على حبيب خير خلقه اللهم صل وسلم دائما على حبيب خير خلقه اللهم صل وسلم دائما على حبيب خير السلام عليكم يا رسول الله وعليكم يا حبيب الله السلام عليكم يا شفيع المسلمين السلام عليكم يا رحمة للعالمين السلام عليكم يا حبيب الله السلام عليكم يا حبيب الله السلام عليكم يا حبيب الله السلام عليكم يا يا خاتم النبيين السلام عليكم يا حبيب الله السلام عليكم يا أبو بكر الصديق صاحب رسول الله السلام عليكم يا صديق حبيب رسول الله السلام عليكم يا صاحب رسول الله السلام عليكم السلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا السلام عليكم يا حبيب الله السلام عليكم
اللهم إني أسألك من فضلك السلام عليكم يا حبيب الله السلام عليك يا حبيب الله السلام يا حبيب الله عليك يا حبيب الله السلام عليك يا رحمة الله Ini pada makan umum.